السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأوفياء الذين أخذوا المبادرة لتكريم هذه الشاعرة الباذخة في صباح لن أقرأ قصيدة، إنما سأقرأ شهادة صادقة في صباح خريفي جميل من نهاية القرن الماضي، أعرفك منذ قرن، وفي مكان شاعر من فاس الشاعرة كان مد الخيط بيني وبينها حين سلمت علي، ثم تواعدنا على لقاء. ملامح صبية جادة حازمة حزينة في نظرات صلبة كأنها تستعد للمستحيل، مجنونة بالشعر يرميها عبر أسوار بابل العتيقة، مجنونة بالحرف يقذفها خلف أسلاك الحدود فتغترب في عطرها الأقاحي لتكتب بحرف الوجع وصاياها قصائدها. فاطمة الشاعرة صبية قادمة من بعبد باخوس تغرف اللبن والعسل من الأنهار بتأثير الماس الشعري الذي يصيبها. هي عشار الحالمة دائما بقطف كلامها من البراري كما تجمع النحلة العسل في القفير. هي المجنونة بالشعر الذي حولها والذي يحول الشعراء الحقيقيين إلى مجانين عاشقين. تتلألأ كنجمة في سمائها مفردة لتخرج ما في جبتها من أشعار. فاطمة المسافرة في مركبة الشعر منذ عرفتها صبية مفعمة بالحيوية تخوض غمار الحياة مسلحة بحديد التحدي وبحب الشعر. فاطمة لا تضحك إلا لتبتسم ابتسامة الظل للورق الخريفي، وكأنها تحدث نفسها عن الصدق الغريب وعن الصبر الملعون في زمن الغدر المقنع بالعسل. بداخلها طوفان لكنها لا تنكسر، تخالها العين متعبة، تخال عمرها شراعا للجراح، تخال سيزيف بداخلها يشاكس ألحان البرد القاتل، لكن شرايينها مدججة بالعطاء تفوح برائحة المسك ساعة الجحود. فاطمة حين تكتب قصائدها توقد أصابعها شموعا وردية بلغة اليراء الذي يؤسس ولادتها. فاطمة كريمة حتى عند ضيق ذات اليد، صبور عند الشدائد، كتوم صريحة مشاكسة لاذعة وحنون، غضوب رحيمة متسامحة لا تكره أحدا. ولدت فاطمة من عاطفة الكبرياء لأنها ريفية صميمة، تقتلها تلك العاطفة تتنفس من تحت جلدها السموم والهموم وكأنها تجد في الألم سعادة. لم تحمل مجدها على ظهر أحد، ولم يقدم أحد تفاحتها في غسق الليل لأنها عصامية لملمت أمجادها ومنجزاتها من دمعها وعرقها. لم أعرف أحدا ناضل في تحد وصمت وصبر وتمرد كفاطمة. كنا نختلف ونغضب نتدابر نتقاطع أخطئ وتخطئ ثم سرعان ما نلتئم كالثوب الواحد، تصغي إلى حساسيات المرهفة وبوح انطواءات، وأصغي إلى تمردها وجنونها وتحديها فيرهبني عزمها على تحطيم الحواجز وقهر العواصف. لا أعرف أنثى يا فاطمة خاضت المعارك مثلك، وليس هناك من واجه خصوما متحاملين وقراصنة الثقافة مثلك في هذا الزمن الإسمنتي البارد، تشرحين المستحيل وتنفذين القرارات الصعبة وتنفذين في عزم لا يشبه عزم النساء ولا الرجال. صنعت موسوعة الشعراء فكان دمك وفكرك وعزمك مؤسسة عتيدة تفوقت على أعتى المؤسسات الثقافية تنظيما ومالا وعدة ورجالا. حركت فاطمة دولاب كثير من العوالم الافتراضية وناضلت على أكثر من جبهة، تخار نفسها وحدها، لا صديقة ولا رفيقة إلا الطريقة المعبدة بالآه والحزن. لكن الناس يحبونك، كلنا نحبك يا فاطمة،
فإن كان لك من خصوم فإنهم لم يطلبوك بذمهم لو لم تكوني أجل وأعظم منهم. لو كان للإنصاف ميزان في هذا الزمن الرديء لكان الاعتراف بأنك بأمة وأنك رائدة الثقافة المغربية دون منازع، وسفيرتها وعلامة مضيئة في جبين المشهد الثقافي الذي للأسف يكرم غير المستحقين ويشجع المبتذل ويقسى الرواد والعصاميين. اسمحوا لي أيها الحضور الكريم أن أعلن، وأنا أختم هذه الكلمة، أن أعلن من هذا المنبر أن هذه الفتاة العصامية تستحق أن نطلق عليها لقب سفيرة الثقافة المغربية. دمت وارفة سفيرة الثقافة المغربية، دمت بارقة وارفة، أطال الله عمرك، والسلام عليكم.